السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم زكريا، أجدد الترحاب بكم في قناة زربوزة تي دي إي. إلا كنتي أول مرة تشوفنا فما تبخلش علينا بالاشتراك ديالك وبلايك. فاليوم إن شاء الله في هذا الفيديو هذا غادي نكملوا لي فيشيي في اللونغاج سي. كنا شفنا في الفيديو السابق لوفرتور ديال لو فيشيي كيفاش كنفتحوه ولي ديفيرون مود اللي كاينين، وقلنا بيني باش نفتح واحد الفيشيي خصني باش نستعمل الفيشيي، يعني ماشي غير لوفرتور، باش نستعمل لي فيشيي فخصني نكون مديكلاري واحد البوينتر دو تيب فايل. من بعد كنستعمل لا فونكسيون اف اوبن اللي بها غادي نفتح واحد لو فيشيي، والريزولتا ديال هاد لا فونكسيون كنحطو في هذاك البوينتر اللي انا ديكلاريت اف اوبن. كنعطيها جوج ديال لي بارامتر، البارامتر الاولاني هو لو فيشي والبارامتر الثاني هو لو مود. وقلنا بيني لو فيشي هكا تو كور، يعني الا ما عندوش الشومان فكيعني بيني لو فيشي غادي يكون في نفس لومبلاسمون ديال لو بروجي. ولو مود شفنا لي ديفيرون مود اللي كاينين، ار كتعني بيني ريد. لكن قلنا بيني هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا ليكريتور، يعني الا كنتي باغي تشوف لي مود لي ديفيرون مود اللي كاينين فرجع الفيديو السابق اللي فيه اوفرتور ديال لي فيشيي، ارجع له وغادي تلقى شارحين تما جميع لي مود دوفرتور ديال لي فيشيي في اللونغاج سي. دونك قلنا غادي نشوفوا ليكريتور وغادي نشوفوا لي ديفيرون مود في ليكريتور كيفاش، وغادي نبداو اول مود هو دبليو واللي حضرناكم منه، يعني غادي تستعملوه بحذر الا كنتو غادي تستعملوه. انا الان فتحت واحد لو فيشيي اللي سميتو test.txt، فتحته بدبليو يعني اون اكريتور، وقلنا بيني دبليو الا ما كانش لو فيشيي كاين فهي كتكرييه. فغادي نمشي انا مثلا غنمشي لومبلاسمون ديال الفيشيي فين محطوطين، دونك لو بروجي سي فيشيي فوالا. هنايا ما كاينش لو فيشيي test.txt، فغادي لونسي لو بروغرام. فوالا ليكزيكسيون سالات. لاحظوا بيني تكريا واحد الفيشي سميتو test.txt فوالا خاوي، لان ما كاين حتى تريتمون، ما قلت له يكتب حتى حاجه. دائما ملي كنفتح بدبليو الا ما كانش الفيشي كيتكريا ولا كان داك لو كونتوني ديالو كيتمسح. هذا علاش قلنا بين دبليو شويه صعيبه. دونك الا كان لو فيشي اذا كان اف كتساوي نول، وهذه غالبا ما كتكونش ملي كنفتح الفيشي بدبليو لان كيتكريا، ففقط غادي نعطيوه ميساج بيني لو فيشي نيكزيست با، لو فيشي نيكزيست با. سينون هو غالبا الحاله اللي غادي تكون هنايا. سينون الا كان لو فيشي تفتح وكلشي داز مزيان، فهنايا غادي نبدا الكتابه اللي باغي نكتب. فغادي نشوفوا لي ديفيرون ميثود باش غادي نكتبوا، واول ميثود هي كيفاش نكتب واحد الكاركتير في وسط من الفيشي. باش نكتبوا كاركتير واحد فغادي نستعملوا لا ميثود اف بوت سي. اف بوت سي كتاخذ جوج ديال لي بارامتر، البارامتر الاولاني هو الكاركتير اللي انا باغي نكتب، والبارامتر الثاني هو الفيشي اللي غادي نكتب فيه. دونك كنعطيها الكاركتير الاولاني مثلا زد، والبارامتر الثاني هو الفيشي اللي باغي نكتب فيه هو اف. تو سامبلومون اف بوت سي نعطيها الكاركتير وكنعطيها لو فيشي اللي انا باغي نكتب فيه. غادي نحاول نيكزيكيتي دابا. فوالا ليكزيكسيون دازت. غنمشي نشوف الفيشي شنو فيه. فوالا فيه زد اللي انا كتبت. الا بدلت لو كاركتير اللي كاين هنايا ودرت باغ اكزومبل ام و اكزيكيتيت، غنلاحظوا بيني في الفيشي ما بقاتش زد اللي كانت في الاول، انما تحولات ام. علاش؟ لان فتح بالمود دبليو اللي كيعني غادي نيكرازي لو كونتوني القديم في الفيشي. دونك باش ما تاكرازاش الفيشي القديم اللي انا باغي في الفيشي فغادي نفتحو بلو مود قلنا كاينين لي ميثود كثارين باش غادي نفتحو ليكريتور، لكن الافضل هو بلس، لكن حنا دابا خدامين غير في ليكريتور دونك غادي نديرو لاحظوا شنو كيوقع ملي كنفتحو انا غادي نيكزيكوتي بليزيور فوا وغنفتح لو فيشي. لاحظوا بان ام كاينه بليزيور فوا، وان ما كيمسحش لو فيشي، فقط كيزيد عليه
كيزيد لو كونتوني الجديد على لو كونتوني القديم. لاحظوا دابا بي فوالا هي بي تزادت على ام. هذه الطريقه باش كنكتب واحد لو كاركتير. بيان سور ماشي بالضروره غادي نكون عاطيه هنايا، وانما ممكن نطلب من لوتيليزاتور هو اللي طابي كاركتير. باغ اكزومبل طابي ان كاركتير، من بعد غنديكلاري واحد شار سي وغندير سكان اف بورسونتاج سي اند سي، وغنكتب هنايا في الفيشي غنكتب سي، يعني لو كاركتير سي اللي غادي يعمر ليوتيليزاتور. دونك غنخويو الفيشي باش نعاودو ليكريتور ا زيرو انجستري. فوالا تابي ان كاركتير نديرو باغ اكزومبل اس، فوالا سالات ا ال يو تي. دونك كاركتير بكاركتير كتبت ساليو اللي خصني نلقاها في لو فيشي. فوالا ساليو مكتوبه كاركتير بار كاركتير، وكل واحد كيتكتب حدا الكاركتير الثاني. الا بغيت نكتب واحد الكاركتير ونرجع للسطر شنو غادي ندير؟ الا بغيت نكتب كاركتير ونرجع للسطر ما عليا الا انني نكتب اف بوت سي ونكتب له كاركتير، من بعد نكتب كاركتير واحد اخر اللي هو الكاركتير دو غوتور على لين هو سلاش ان. هكا غنكتب كاركتير ونرجع للسطر، نكتب الكاركتير الثاني ونرجع للسطر. معذره انا سديت لومبلاسمون ديال لو فيشيي. دونك نمسح الفيشيي. دونك A B C je vérifie maintenant A B C كل وحده مكتوبه في ليني، لكن غالبا يعني ما كنكتبوش كاركتير بار كاركتير في لي فيشي، وانما كنكتبو توتين فراز في دقه وحده. لكن خصنا نعرفوا كيفاش نكتبوا واحد الكاركتير. دونك هذه الطريقه كيفاش نكتب واحد الكاركتير في واحد لو فيشي. غادي ندوزو كيفاش نكتب اون شين دو كاركتير. دونك باش نكتبوا واحد لا شين دو كاركتير فغادي نطلبوها من ليوتيليزاتور طابي اون شين دو كاركتير. فوالا وغادي نريكوبيريوها شار سي مثلا ديال 25، ولا نديرو واحد لاطاي تكون كبيره شويه باش نكتبو مرتاحين، وغادي ناخذوها بغيتس سي. دونك الطريقه باش غادي نكتب واحد لاشين دو كاركتير غادي كاينين جوج ديال الطرق. الطريقه الاولانيه هي غادي نديرو اف بوت اس اللي كنعطيوها لاشين دو كاركتير اللي انا باغي نكتب، وكنعطيها لو فيشي كما درنا في اف بوت سي ديال الكاركتير، فحتى هي نفسها في لي شين دو كاركتير. اف بوتس كنعطيوها لا شين دو كاركتير وكنعطيوها لو فيشي فين باغي نكتب. فوالا taper une chaîne de caractères, par exemple bonjour tout le monde. On vérifie le fichier. Voilà, bonjour tout le monde. كتزيدها على لو فيشي لانه مفتوح ب A. Une autre chaîne, par exemple salut. فوالا سالي مزيوده حداها. علاش؟ لان ما قلنا لاش حتى هي كتبي واحد لو غوتور على ليني. الا بغينا نكتبوا واحد لو غوتور على لين حنا عارفين يعني دائما غادي نزيدو اف بوت سي وغنزيدو سلاش ان في اف، يعني غادي نكتب واحد لاشين ونكتب غوتور على ليني. فوالا
Voilà, bonjour. Salut. Et langage C. Donc, 3 chaînes de caractères. Voilà, chaque chaîne de caractères في واحد لا ليني. دونك الامر بسيط، الا بغيت نكتب شين دو كاركتير الامر بسيط، ما فيه ما فيه حتى مشكل، فقط اف بوتس وكندير لا شين دو كاركتير مع لو فيشي. بيان سور دائما ما نساوش اف كلوز، انا راني كاتبها ما هضرتش عليها لان هضرنا عليها في الفيديو السابق. بقات لنا الطريقه الاخيره اللي غادي نشوفوا وهي الاكثر استعمالا باش كنكتبوا لي شين دو كاركتير. اون سوبوز باغ اكزومبل بيني انا باغي نطلب من ليوتيليزاتور انه يعطيني لو نون ديالو، طابي باغ اكزومبل فوتر نون، وباغي نطلب منه يعطيني حتى لاج، طابي فوتر اج، وغادي نطلب منه nombre d'enfants par exemple. من بعد لا شين اللي انا باغي نسجل في لي فيشيي فيها بونجور مسيو لو نون اللي عطاني، vous avez ولا votre âge est par exemple 33 ans و tu as 4 2 selon le nombre d'enfants اللي هو دار. يعني بغيت ندخل واحد لا شين اللي فيها اللي غادي انا نكونها ونسجلها في لو فيشيي. دونك محتاج لو نون شين دو كاركتير فوالا هو سي، محتاج لاج و نومبر دونفون اللي غادي يكونوا دي زونتيي انت اج و ان بي اللي غادي يكونوا دي زونتيي. دونك طابي فوتر اج فوالا ها هو لاج، ها هو لو نون، طابي لاج سكان اف pourcentage دي اند اج، et tapez le nombre d'enfants scan f pourcentage d and nb. الطريقه اللي غادي نستعملوا دابا باش غادي نكتبوا في الفيشي هي اف برانت اف. بيان سور اون فوا غادي نشوفوها فغادي تفكرنا ببرانت اف، وهي تقريبا عندها نفس الخدمه ديالها. كيفاش كتخدم اف برانت اف؟ اول حاجه خصني نعطيها هي لو فيشي فين باغي نكتب، ثاني حاجه كنعطيها هي لاشين كيفاش بغيتها تكتب كما كنا كنديرو في برانت اف باش نافيشي واحد لو ميساج وكنعوض بلي سيني ديال لي تيب، فحتى في اف برانت اف هكاك غادي نديرو. باغ اكزومبل غادي ندير بونجور مسيو بورسونتاج اس فيرغول مثلا votre âge est pourcentage d virgule et vous avez pourcentage d enfants. وكنبدا ندير فيرغول وكنعوض لي سين اللي انا داير في وسط من هذيك لا شين دو كاركتير. لو نون هو سي، لاج هو اج، و نومبر دونفون هو ان بي. الجميل في اف برانت اف انا ممكن ندير فيها غوتو على ليني هنايا كيما موالفين تنديرو في برانت اف، فممكن نديرها حتى في اف برانت اف غوتو على ليني ديريكتومون في كل شين انا غادي نكتبها. غادي نفيدي لو فيشيي باش نجربو اف برانت اف. دونك tapez votre nom par exemple Ali, tapez votre âge c'est 44, tapez le nombre d'enfants c'est 2. Voilà une autre chaîne, tapez votre nom Zakaria, tapez votre âge 33, tapez le nombre d'enfants 2. Voilà par exemple Hanan, âge 34, nombre d'enfants 5. Vérifiez le fichier. Voilà, bonjour monsieur Ali, votre âge 44, vous avez 2 enfants. Monsieur Zakaria, 33, vous avez 2 enfants. Hanan, monsieur Hanan. Votre âge est 34, vous avez 5 enfants. لاحظوا بان فرانت اف هي لا بلي سوبل، يعني كتخليك دير اللي بغيت، دير غوتو على لين، تكتب اللي عجبك، وهي بالتالي الاكثر استعمالا في لي ميثود ديال ليكريتور في لي فيشي تكست في اللونغاج سي. دونك نتمنى ان كلشي يكون فاهم. فقبل ما ندوزو لكيفاش غادي نقرا
واحد لو فيشيي، فغادي نديرو واحد الفيديو اللي كيفاش نكتب انستركتور، كيفاش الا كان عندي واحد الطابلو نسوفغارديه كامل في واحد لو فيشيي باستعمال لي بوكلي اكسيتيرا. يعني ماشي شي حاجه اللي هي جديده، شي حوايج اللي ديجا حنا عارفينهم فغادي نوظفوهم في لي فيشيي تكست. ثم ما تنسوش انكم تابوناو في لاشين. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.